مشاهد صادمة البارح في نهائي كأس الكاف بين الزمالك ونهضة بركان. الزمالك اللي فاز 1-0. شفنا منع زوجة سيف الجزيري من دخول الملعب بسبب ارتداء الكوفية الفلسطينية، ولو أنه ابنة بيب جوارديولا ماريا جوارديولا احتفلت باللقب بالكوفية الفلسطينية، وانا نتبع فيها على وسائل التواصل الاجتماعي، ديما تدعم القضية الفلسطينية وديما تنشر رسائل مساندة لسكان غزة. فوضى تنظيمية البارح الحقيقة، فوضى. انت ريتش الطفل اللي هز ال trophée؟ كانت مقص جات على راسها. فما فوضى. قال لك رئيس الكاف، قال لك مشى 2 كيلومتر ولا اكثر على ساقيه باش دخل. راهو فوضى البارح في لا لا، فوضى. شوف، تحب ولا ما تحبش، فوضى تنظيميا catastrophe. في بالي finale وكاف وباش يتعدى ماتش كبير، نلقى انا اخويا الحقيقه. هو قبل الماتش خالد، الصفحة الرسمية للهيئة العامة للاستاد القاهرة الرياضي.